المتساهم الآخر اسمه محمد أسعد أسامة مدني بن قاري حافظ غلام محمد، وموضوعه غزة جرح الأمة الذي لا يندمل يوم حريتنا، فليتفضل. الحمد لله الذي جعل الجهاد حياة الأمة وعز الدين، والصلاة والسلام على سيد المجاهدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. صدق الله العظيم. اليوم أتكلم بحضوركم حول عنوان جرح الأمة الذي لا يندمل في يوم حريتنا. أيها الحضور الكرام، نحتفي اليوم بمرور 78 سنة على حريتنا، ونرفع فيه أعلامنا عالية، ونفتخر بمن كتبوا تاريخ باكستان بدمائهم. ولكن هل نذكر إخواننا الذين لا يزالون يحاصرون، يقتلون، يشردون في هذا اليوم العظيم؟ لا ننسى إخواننا في فلسطين الذين يعيشون هناك على بعد آلاف الأميال في بقعة مباركة. يا شباب الأمة، في هذا اليوم المبارك نقف وقفة عز وشكر لله أن أنعم علينا بوطن حر نعيش فيه آمنين، نرفع فيه راية التوحيد، ونحمل فيه القرآن دستورا وهداية. بينما هناك في غزة إخوة لنا لا يعرفون طعم الأمن ولا لذة الاستقلال. يا أهل باكستان، إن غزة اليوم ليست أرضا فقط، بل هي مدرسة من نور تدرسنا معنى التضحية، وتعلمنا درس العزة، وتوقظ في قلوبنا معاني الإيمان الحي. ولكن مع الأسف نحتفل اليوم بذكرى الاستقلال، نرفع الأعلام، ننشد الأناشيد، نطلق ألعابا نارية، بينما هناك في غزة تطلق القنابل والصواريخ على رؤوس الأطفال، تهدم البيوت فوق ساكنيها، ترتكب المجازر أمام أعين العالم دون أن يتحرك له ضمير. فيا أبناء الاستقلال، إن يوم استقلالنا لا يكتمل إلا إذا حملنا فيه هم إخواننا، وبذلنا جهودنا الصادقة لنصرة قضيتهم العادلة. فلنكن صوت الحق في زمن الصمت، ولنشعر قلوبنا بنور غزة حتى يأتي اليوم الذي نفرح فيه جميعا، وترفع رايات الحرية فوق كل شبر من أرض الإسلام. وأخيرا أريد أن أحرك ضمير حكام العالم بهذه الأشعار: وإذا تركت أخاك تأكله الذئاب، فاعلم بأنك يا أخاه ستستطاب، ويجيء دورك بعده في لحظة، إن لم يجئك الذئب تنهشك الكلاب. والسلام عليكم ورحمة الله.